يبقى سوزي اللي اندر زونا بيلوسيدا انتو البيريفيتيلاين سبيس اهي. سوزي دخلنا فين لحد بس البيريفيتيلاين سبيس اللي هو ده، يبقى السوزي دخل في البيريفيتيلاين سبيس اسمها سوزي. خلاص اندر زونا بيلوسيدا تحت الزونا بيلوسيدا اهي، وجوه لحد البيريفيتيلاين سبيس. خلاص او يا اما دايركت جوه الاو بلازم. بوث تكنيك الاتنين دول دلوقتي replaced by حاجه اسمها الاكزي. الاكزي بندخل لحد جوه خالص، يبقى السوزي بس فين في البيريفيتيلاين سبيس. تمام. الاكزي بقى اللي هي الانتراسايتوبلازميك سبيرم انجكشن، دي دلوقتي هي اللي بقت تتعمل احسن حاجه. امتى بنعملها؟ indications ejaculate sperm disorders، عنده sperm antibodies، عنده sperm ejaculatory disorders، عنده sperm fertilization disorders، بديدمال sperm. جينا خدنا السبيرم عنده uncorrectable male duct obstruction، هنضطر ان احنا نفتح في الابيديدمس وناخد سبيرم. خلاص لان واحد عنده uncorrectable male duct obstruction، خلاص زي اليونج سيندروم، الكونجنتال bilateral absent valve، او failure of correction of الميل duct obstruction، يا اما اصلا مش uncorrectable يا اما failure of الcorrection. يعني جينا نعمله ابيديدوم فازوستومي او فازو فازوستومي ما نفعش. testicular spin، نضطر ان احنا ناخد سبيرم من التستس. برايمري تستيكولار فيلير، عنده هايبوسبرماتوجينيسيس او سبرماتوجينيك ارست او كلاين فلتر سندروم، عنده نيكروزوسبيرميا، فيلير اوف اوبيديديمال سبيرم ريكفري، كرايو بريزيرفد سبيرم. كل دي مشاكل نضطر ان احنا نعملها انتروسايتوبلازميك ايه انجكشن. الستبس خلاص، يبقى عندي indications اول حاجه قلناها، تاني حاجه الستبس. الستبس بقى يحصل ovulation induction and monitoring، نفس الكلام هنكتب الاوفيوليشن induction كلها، هنكتب الاوفيوليشن monitoring. خلاص لو جه سؤال by combination اللي ازاي هندي جونادوتروفين ريليزنج هرمون، هندي اتش ام جي اتش سي جي، واليونتس بتاعتها عشان نعمل فوليكولار ستيميوليشن لازم تبقى اكتر من 18 مللي، والسيروم استراديول اكتر من 1000. خلاص ده هنكتب كامله الاوفيوليشن اندكشن. الاوسايت كولكشن او ريتريفال 36 اورز ندي اتش سي جي انجكشن، واوسايت كولكتد ثرو طبعا الالترا ساوند. هنستخدم الجين ار اتش دي نعمل اوفيوليشن اندكشن. down regulate the endogenous gonadotrophins، prevent faulty premature release LH before ovulation، increase the number of collected ova، وبيزود pregnancy rate. لو عملنا ايه induction ده او retrieval ده ان احنا ندي gonadotrophin releasing hormone. طيب oocyte preparation for ICSI او for الاكزي. oocyte denuded from their cumulus and corona cells، هناخد الاوسايت نشيل من حواليها الكيومولس اوفورس، ونشيل الكورونا راديتا منها. خلاص تمام. only the oocyte that reach the last stage of maturation، بس هناخد الاوسايت اللي ايه لازم نتاكد ان الاوسايت دي ماتيور جدا، بس هناخد الاوسايت اللي واصله لمرحله الماتيوريشن. نعرف منين ان هي في مرحله الماتيوريشن؟ لو لقينا البولار بادي. البولار بادي دي اللي موجوده جوه الايه الاوسايت. then examine for maturity، لازم نتاكد ان هي mature، ونتاكد كمان ب3 tips ان هي mature. first step ان germinal vesicle ظهرت، then its breakdown germinal vesicles دي يحصل لها breakdown. last step extrusion of البولار body، لو البولار body موجود يبقى هي في مرحله الماتيوريتي. هنا احنا ليه شلنا الكورونا والكيومولس اللي هم عشان احنا غسلنا السبيرم من الهايرونيديز انزيمز والكورونا بنتريشن فاكتور، فبالتالي مفيش، هناخد بس السبيرم زي ما هو كده. احنا لازم نشيله الكورونا والكيومولس. تمام، لازم نتاكد ان فيها البولار بادي هو الساين اوف الماتيوريشن. رابع حاجه سبيرم كولكشن، يبقى احنا عملنا اوسايت بريباريشن واوسايت ريتريفال، نعمل كولكشن اوف السبيرم او ريتريفال اوف السبيرم تكنيكس. هناخد يا اما من الايجاكوليتد سبيرم يا اما من الابيديدرمال سبيرم.
بحاجه اسمها الميسا والبيسا الالوبلاستيك. الميسا ايه هي الميسا دي؟ اسمها مايكروسيرجيكال ابيديديمال سبيرم اسبيريشن. ميسا مايكروسيرجيكال يعني بالميكروسكوب ناخد سبيرم من الابيديدمس. سبيرم collected from inside epididymal tube. نفتح الابيديدمال تيوب كده نعمل اسبيريشن للسبيرم ونحطهم في كابيلاري تيوب. امتى نعمل الابيديدمال؟ نفس الكلام لو عنده congenital bilateral absence للفاز او uncorrectable epididymal obstruction. if no motile sperm ما لقيناش motile sperm في الابيديدمس، البروكسيمال تيوب انسايز هنفضل نفتح till the sperm are found. هنفضل نفتح التيوب ده لحد ما نلاقي sperm to avoid repeated surgery excess aspirated sperm ونعمل له cryo preservation عشان ما نقعدش كل شويه نفتح ونطلع. هناخد sperm بزياده نعمل له cryo preservation to use ايه later.